المقابلة ديال المنتخب المغربي والمنتخب الكاميروني غادي تعاود لهذا السبب. 4 سنين وهما كيبكيو بهدف إيكامبي، 4 سنين وهما يقولوا الكاميرون ظلماتنا، 4 سنين ومازال كيتسناو الماتش يتعاود. يا سبحان الله، اليوم خرجوا قال لك الكاميرون ظلمت من المغرب. المنتخب الكاميروني لعبنا معاه مقابلة جميلة، كملنا المقابلة غلبناهم، قالوا لنا شكرا لكم على هذه المقابلة الرائعة، شكرا لكم على هذه الأرضية الجميلة، شكرا لكم على هذه البطولة اللي ما عمر كانت في إفريقيا، شكرا لكم على هذا الجمهور الجميل. قلنا لهم بصحتكم وراحتكم، مرة أخرى إن شاء الله نتلاقاو ونلعبوا. تعانقنا وتسالمنا مع بعضياتنا وزادوا بحالاتهم وحنا زدنا بحالاتنا. قالوا لك الجزائريين لا، الماتش خاص يتعاود، كاميرون ظلمات، قضية فيها القجع، فيها المخزن، فيها بوريطة، القضية فيها الملك، القضية فيها القصر، القضية فيها المروك. الماتش خاص يتعاود. المغرب خطف الفيفا، المغرب خطف الرئيس ديال الكاف، والحصول الماتش بهذا الحساب غادي يتعاود في الشيراتون.